شعب الجزائر لا ترقد حلة بصارك دايما تشوف اللي بعاد. طلع راسك باه تتبقى سيد وطن قالي راه خلاوه الاجداد، احرص عنه دير له حارس مجهدي ومشده كي تتنطع العقاد. قبلك تعبوا ناس وكثير استشهد، خسروا فيه الدم والمال والاولاد، خلاوه مقيوم للجيل الصاعد، اقراوا التاريخ ما داروا نمجاد. خبزك طايب راه دارك فيه وجد، حرز لا يدو هذوك الحساد. ابني علي دائما فيه شيد صور متين، يعود محكوم بالاوتاد، الطمع كل راه تتهدد كل نهار يحدوا له في ميعاد، ما تعرفش منين ياتي ذا المفسد، لا في الجار يجي ولا هم اللي بحال. هذا قمه السياسه، لكن الحق لكن الحق نقولوه وعليه ناكد. المصرف جاي من جهات بعاد، عمر سوق وبان لينا هاك الفد، وحنا خالي سوقنا بين العناد، الفتنه بيناتنا عادي يحرض ويورينا في المسار بالتشرات. ديروا يا عربان اليد مع اليد، من بكري انا عندي جسور المحبه، هذه راه مش غاليهم، هذه راه حكايه نتاع 85. ديروا يا عربان اليد مع اليد، الانشقاق مليح والله الاتحاد، امه واحده ياك من بوكم والجد والقبله هي اللي تجمع الاسياد. شوفوا حل يعود مدروس وموحد، وهذا الحل يعود من طرف القياد، ياك الشعب يتبع كلام القائد اذا شاف الراي هذا فيه سداد. قصيده مازال طويله، ولكن يكفينا اننا لحقنا لهذه المعادله هذه. على كل حال الجزائريه قلت هنا واش نقول اول نوفمبر مبدا الابطال. نظرك رجال بالله اكبر ما خافوش من العدو، طلعوا الجبال في 54 تاريخ مقرر. نهض الشعب وقال هيا للقتال، ما نبقاش نشوف هذا المستعمر يحرق في البيوت يقتل في الاطفال ويعذب في ولادنا. هذا الماكر دار علينا صور بالجيوش وقتال، وسقلوا خيراتنا وحنا نخسر من خيرات بلادنا، عندنا همال واللي يقول الحق فمو يتكسر. تحب يا شعبنا ما بقي حال، نوض تحارب راه وطنك يتدمر، ما تبقاش بعيد عايش في الخيال، ما تنساش اليوم هذا نوفمبر، نموتوا من اجلها والموت حلال، ولا متنا ترابنا يبقى طهر. سال جبالك حي ما داروا الابطال، وسال الزهره وسال جبل بن عامر، وسال القعدة وسال بونقطة وكسال، وسال علينا زيد تول واستخبر في جبل الناظور ناظور رجال، سال الونشاريس عنده ما يهدر، في الشرق الجزائري لولا سشبال، وفي القرب الجزائري بطل معسكر. يا جيش التحرير هاني جيت نسال، احكي لي على اللي مضى واللي حاضر، واحكي لي على اللي مضى واللي مازال، راني كنت صغير ما نعرفش السر. جاوبني عمي وقال صبرت شحال، ونحكي لك واش دار المستعمر. داروا طيارات تحرق في الجبال، وداروا جيش كبير يحرق ويكسر. قلنا لها يا فرنسا ما بقي حال، هذا الشعب اليوم دمه يتقاطر، سيلتي لنا دمنا ونهبت المال، واللي يدير الشر في حرب وخاسر. هذه المرة يشت وشملك الأبطال، فرسان البارود في الحرب تقرر. أرحم يا ربي الشهداء الأبطال، وأرحم يا ربي الشعب المظفر، والصلاة على النبي خاتم الرسالة محمد شفيعنا يوم المحشر. أما في فلسطين خرج منه هموم وسمعناه، قايل في الحكمة ونرثي في اللي صد وثاني من يسوء القدر، ياك مدحناه نتخلى ديما على القول الفاسد، ما قلنا شينا لحد ونويناه، كتبنا منه الكفاية وتحد شقنا مدة في كلام وبطلناه. وها هو ذي الأيام بحر الشعر تهدد حايا ليا الماضي، رجعناه طاح الوهب وعاد القول معنا دمول المحنة، ذي الكلام يعود دواه. قصيدة ما تحضر ليش ونقول في قصيدة أخرى، احنا راح الحفظ اللي راح خايلنا الحفظ كلها خدمة قصيدة تروح لنا من العرض. نقول يا أخوتي يا أخوتي مرات راح القلب يخيب ويولي هوداس من كثر التخمام، السهل في دنيتك تلقاه صعيب يتعسر، ويعود لك فيه التلطام واللي عنه تظن تقول حبيبي يرجع لك، ويعود لك لمذمم اللي ليك تبعد ولو كان تصيب، ما تتسوق ما تدير معاها سوى مشد الحكمة، خذها مني تجريب هذا الظهر اليوم ضوقنا الاسقام. ما تخسرني ما تدير معايا عيب، وش الزاك تروح لكلام تشتم وحسن اللفظ يزيد في الانسان الطيب، ماذا بك تعود كيس في الكلام، إذا عينك تربح القيمة وتصيب قدرك ما تصلحش في القاشي نمام. وما تحقرش اللي يجي من بر قريب، معزول أحبابه وجوج روحه عدام، لا تجبر لا تقول اليوم نصيب قدوة تصبح كيف حافي لقدام، تداول ذيك الليالي ذاك يريب وذاك تهز دنيتي تعطيك أيام. جربنا زهو الليالي خير جيب، وفوتنا هم المحاين عام بعام، وشفنا ناس كبار في الألفاظ تجيب الشيوخة يعطوك معنى الاحترام، ويقول لك في العهنة حاشاك العيب وش الزينة والندم عنه يصام، من كل مشينا خسارة للعاقيب يسر من بهاجنا له راح حطام.
جيل قبيل تحسدوا فعلا اديب، ما يرفعش الصوت من طبعه حشام. وجيل اليوم اللي محكر نعت الذيب، ما عندوش قهير سارع للخصام اهل الخير، يجي عليهم شكر الطيب وعباد الهنا تعود لهم لوام. الجنه بيبانها للناس قريب، وجهنم ما عدها ثاني خدام. واللي قال نحب نفهم ذي التلقيب اهل العلم، يوجهوا هلد المقام، والشاعر ماهوش في الفتوى خاطيب وه بيطيح. اليوم عنه دار خيام وضيق الروح، اذا جموله يخيب يهوم ويعود في واد وعوام. واذا ربي حابك يعطيك نصيب، ما تدريش يكلفك باحسن مقام، لا تتنوى لا تقول الحال صعيب، افرح باللي جات واشكر للعلام والبدوي. اذا بتجاب الكلام وذا التسريب، يستمى تتعب من كثر التخمام. عام 2000 وزيد 10 في الترتيب، لحق 7 سنين فاتوا في الايام، والختمه ديما بصاله الحبيب يوم الحشر، يعود نصره الاسلام. عارف كان فيه شويه الخوف، وفي يقول سبحان الله خالقي عز وجل، وسبحانه عالم المخفى عليه اتكال. الف صلاه على النبي المفضل، والصلاه عليه واصحابه والال. اضرب ريح قزير والشعب تهول، وربع رياح تخلطت والقيم كحال. احرم نوم الليل والراي تبدل، واصحاب الحكمه رباط لهم الاعلال، والنية والصدق رفضوا قشر حل، قالوا ما باقي إلا غير الترحال. حتى المطر عزاز من صب وبطل، لا ما اشتال خريب بمطار وهوطال. حتى الصابة خيبت والمال هزل، واصبح في حيرة المالك والموال، يسمح في العرجة اللي كان يقدل، والله يجري بين فران وبقال. لا حرض كي قبيل نبدأ ونفول، وشوف البادية عليها دار الحال. لا نادر لا دراس لا منجل لا خدمة منجل، لا زكاة عشور محسوبة في المال، لا خشبة لا لوح لا خدمة حنظ، الله عرماكي قبيل صافي لا كيال، لا خيام مشرعة لا ضيف نزل، لا دار ضياف واجدة للي سوال. لا هيبة لرجال كبراكي تنزل، ولا سهرات متيه لا لو ما طال، لا زلشات اعلام شاوات تتقابل، شعارة وشيوخ تتبادل الامثال. لا رايب لا حليب لا لبن مكلل، لا شكوى لا دهال لا وعدة لا فال، لا رقامة على زرابة تتبادل، ديك تقول الليك يبدأ بيك الفال. لا طعمة لا قيام في صوف وينسل، ولا خلالة لا مشط له برجمال، لا ناس مربعين لا قربة في الظل، لا لقوي فطموه لا عشب التقدال، لا لبناتي ولولو في الصح لطل، ولا فرساني طربوا قلب المعلال. قلبي بانت بل عطر الزاوق فل، ما يفتحش عليك لو تعود الخال، رد علينا يا الله ذا الخير سهل، بجاه اللي عطيت له خاتم الارسال. والسلام عليكم ورحمه الله. حيل به نوصل لك في الحين، يا شطانة حالتي درتي كيا، وجراحي متكاثره والقلب حزين، انت كل تزايري ليه وخيا، ومذلول اللي قال ننكر فلسطين. في حنيتك تشبه المازوزيه، ومن بكري وصاوها كل والدين، راها ناري شاعلة دخلانية، وذكرهم ربي شهداء حيين. أهلك ما ماتوش، أهلك ما ماتوش قزة عينية، ويموتوا عديان العرب والخوانين. يجي وقت وينصرك عال العليا، وكلش عنده هو الكريم الحنين. يجي نصر الله بجنود خفية، ويحرقها صهيون في رمشة العين. ما تتكلي ما تتكلي على عريبة يا بيا، والنخوة والنيف راحوا مجمولين، ركي عطي فيك فيهم منسية، وطاح عليهم ذل عدو خوافين. بو مدين كتلوه طهار العدية، وضحى وقزر صدام الحسين. ذي الزعيم يبان في الشوفة، يعجب ور العالم واش معنى الانهزام، رمز القوة كي تكره ولا تحب راية، يبقى العرب ولا وسام. وماذا بنا صورته تبقى مكسب، تخلد في التاريخ للخاص وللعام، معاه الأسود والنمر الشاحب، العباب معاه النسر باين عدام، ونساب صغاري تزيد تغضب، والتالي تلقاه في الصف القدام، مول القيره دائما تلقاه يحب يتحزم لك في نهار التحزم. الله اكبر. لكن راني حاير وين هو مجد العرب، والناس اللي تبعوا دين الاسلام، وراني حاير وين ما نقصد نضرب المساجد نلقى عليهم الازدحام. في بعض البلدان لا هضره لا تعبنا، من قال علاش درتوا هاك وقام، لا من عنده نيف تهز وجرب، واللي عنده نيف للحلفاء ضام. إرادة شعوب قهرها وغلب قصدي وأظهرها لبعض الحكام، يبرر في موقفه وقاعد يكذب، والعراقي يوجه له اتهام. انتم الكلام ذا جاكم طيب على خاطر بوش للخطة رصام. البترول يبان له هذا مكسب، سحركم دار الطلامس والتنوام، وعارف حكامنا ما فيهم طب، ومخليهم كيل آلة للتهدام. الصبيان يقول خلوها تلعب، يكسم يبان الصبيان طعام.
ربوهم ديما على حاجه تسلب وتولي العقول تسبح في الاوهام باه حنا نبقاو ديما في منصب للسياده اللي دائما تفر الاسواق. هذه راه في 91 حتى نقول يناير ولفت في تيندوف قايل هذا الله نقول يناير ولفتنا بالنوت سوق ولك القنابل ولات تسقط في ذي العام. هذه طيارات فيها تتعجب من اللي صور ذا وصمم ذا التصمام، فيها تقنيات مدروسة تحسب، وإذا كانت تحب تحسب بالمليام هي اللي تقول، وانت يا تضرب ما تشقاش تقول ذا خاصة تسقار. الميراج تشوفه كي تتقلب حمل ثقيل وجوفه عنده ملام، والتورنادو من الخفة تقصب تصلح في الدفاع والهجوم العام، والجاكوار وصوتها منه ترعب، والمقنبلات الأخرى دون كلام، والآف بأنواع مثل الريحة تهب تتهاوى من كل جهة، السهام والكوبرا طيارها راهي ذونب والمغزل في راسها قاعد زهزام، ولا واكس رادارها كلش يجلب الحرارة والصوت والصورة عزام، والشيران انواع ياسر جات الدب وزهير المحرك ينادي زحام، هذا يا صاروخ تلقاه مركب، وهذه كمن هي كاسحة للغام، وهذاك بشعاع الليزر يضرب، وهذا مدفع فيه من أكبر الأحجام، وهذا جسر يفوت اللي جاي عقب، وهذا يرفد ذاك في حال اصطدام. والبحرية جات فوق الماء تسحب وين تشوف يبل كلش عوام، توماهوك سلاح في هذا المركب، هذا الكافر جايبو للانتقام للساحل متقدمة باش تحارب هذا الاسم اللي يقولو صدام. وتلاقات كلاب وثعالب والدب تتعاوب من كل جهة في الظلام الليل، إذا طاح تخزر المشاهب برق يخلل راه برعود ودمدم، وإذا كان نهار يولي مغرب تتغطى وتعود مخبية الأرصاد. والعراق سلاحها راه يجاوب، اللي جاهم في السماء يعطوه الصام، تشوف القزدير هابط يتقلب، هذا يا مصير من اللي عنهم حامل، صفارة الانذار في الناس تخاطب راه شمت قال لك راح تصدام. العباس يجول تلقاه مصوب مثل الطير إذا شاف الفرق وحام، في التحدارة قال لي ضربه يتكب والله ثلب منين شاف النجع وزام. والحسين مساندو ذاك الصاحب ريحه صايط جاي دخان وعكام، تل أبيب وناس عاد تهرب ليهودي تلقاه النيف وكمام، مول اللحية عاد في وجهه يندب يختار التنسال التحفاف بلام، قالوا واه الغاز من هاي السرب لا يديكم كل الدخان السام، ليهودي لا ماكله لا ما يشرب، هذا وين تعلموا ذاك السياق. الله في السابق ذا بوش عينين الثعلب فمه ولا حلو فايت الفرح. خمس دقائق قال والله خمس نوب يحسب هذ الناس في مطرح نيام، لكن من بعد اللي حل عينيه وقلب نيف وعاد مهبط وكانش مشام يا غاب، خليك بركة ما تكذب هذ الناس اللي انت ليهم ذمام، على خاطر ذي عرب ماهيش عرب من اللي جاوا معاك في الصف القدام. الله هذه يا قريش زمان تحارب عشرة تنطح جيش بالسيف والاسهام، اذا ما غلبوك شوف الغلب الرب، وما هم المات في الجنة مقام، الحرب وخداع نحسب لك وحسب، ما هي بنما ولا حرب الفيتنام ذا شعب العراق، يا تاريخ اكتب دير العالم كل ضد وجد هام، خلي الجيش وجاي يقتل في الشعب حرب نظيفة ذي على حسب الرصان. العاميرية وملجأها لها بعد نفس الصورة، العاميرية وملجأها لها بعد العبد يبان متفحم تفحم، الكويت اللي حررها يلعب يحطم في البادية وعلى الخيام وتحطيم القصور ومراكز للطب ومدارس هذيك من أجل التعليم طعم الحج جمر والسكر طيب، هذا عند الناس محسوب انتقام. ادعي يا مراك مدعم، ادعي يا مراك مسلم، ادعي الرب في السجود ادعيه، ولا في القيام وش تقول، قول النصر يعود حليف العرب، وما تنساش تقول من تبعوا الإسلام واسعق، يا ربي الكفار وركب عنهم ذل، تعود تتمشى هوام وشتتهم كي الزرعة والحب يتحرطوا وتعود تاكل من العام. الكلام اللي راه عني كان يصب غيظ تفجر كي البارود ولا الغام، هدية ذي ليك من شاعر غاضب يا شعب العراق يا خويا صدام، وابن السايح راه عمره ما يتعب كي يلقى اللي سامع وفاهم الكلام، بلادي الأقواط بادية وعرب والميزال الضيف وكالين طعام، والجزائر ذيك جنسيتي ننسب في الحزة بارودهم يقعد دمدام، قهروا جيش فرنسا ورجع قاضب واستعرف ببطاز الأمة زعام، كلامي مفهوم للناس مرتب وعلى خير يقول لكم النظام. هذه نفس الصور كي العراق على هذا المجمل كان في رتاء الشهيد خليل الوزير أبي جهاد رحمه الله الذي طالته يد الغدر واستشهد في تونس سنة 1989. وهذه القصيدة في الحقيقة لم تفقد معناها رغم أنها عمرها 33 سنة، لأنها ما فقدتش معناها. أهديها إليكم
الى المقاومه الفلسطينيه في غزه والى كل من قلبه راه متاثر بهذا الوضع وذلك اضعف الايمان. تبكي وما لك في المصاب عزاء يا موطنا تغتاله الارزاء للمجرمين كؤوسهم من راحه والابرياء بارضه غرباء. تبكي الذي مج الخيانه والخنا واشتاق عطر الارض وهي رواء ولد الجهاد وعاش دهرا كاملا ما اسفلت عن حمله صعداء. المسجد الاقصى ابوه وامه القدس والقيم العلا ابناء وبصدره للخير قلب نابض تغدو دماه الفطره السمحاء. حب العروبه بذره في قلبه وطموحه الحريه الحمراء. اسفي يطال الموت كل غضنفر تندى لصوت زئيره الجوزاء ويكاد يفزع ظله من وقعه وتميد عن خطواته الغبراء. غاب الرجال كما الشموس وودعوا واسترجل الاوغاد والجبناء وتقلبت ذات الحياه فاظلمت فالفوق تحت والامام وراء والظلم عدل والفضيله شبه والحق كل دعاته سجناء. أخليل إن فارقتنا فلطالما أربت لصوتك صولة ونداء. صوبت فأسك نحو أصنام الهوى فتساقطت هاماتها الرعناء. إن حرقوك لينصروا أوثانهم فالكيد كيد الكافرين هباء. لا يشمت الأعداء أنك ميت لا موت للشهداء بل أحياء. أشبهت في الأمر المسيح وقد شدا منك الحواريون والقراء. لم يقتلوك على الصليب وإنما قتلوا الشبيه وما يعز فداء. الشعب أنت فكل صرخة ثائرين عهد يجدده لك الشهداء. والصخر من عزم الأكف عذائف يرمي بها من عاشقيك وفاء. هذه جموع المصطفى قد هاجرت وأولئك الأنصار زحفا جاءوا. باعوا النفوس وبايعوا عن جنة أو فتح نصر والطريق دماء. الله أكبر فانهضي يا أمة تاج النبوة فوقها والضاء. هزي سلاحك فهو ريح صرصر بأزيزها يتزلزل الأعداء. كاين اللي سمحها وكاين اللي ما سمحهاش واللي حفظها على كل حال. فاني راه عندي حويجات هكا من الشارع نقول لا قاضي من غيره قداد قد ولا عادل سواه لاطف بالعباد تقبل قضاه ماك جدي تخلد ومهما كان الحال ربي بالمرصاد. هذا حكم الظالمين عليه نفد واللي هم سماوهم شيعه وكراد ذي هزمه محال فيها واش نجحد واش نقل وكان عني نتعد. عملاء الايران تمشي وتوقد نار الفتنه شعلوها في بغداد لا شجاعة دون صدام يردد وبالشهادتين كمل الاستعداد والحق خبر وشاع كي كنت نعيد وحين سمعت تقول دبوا لي لوتاد. أما قلبي تقول حقهم مبرد ودمعي يهطل ساعة خدي مداد من مرتها نار في الكبدة تصهد ونقسم ما حطيت راسي على لوتاد. هاني عن صدام نكتب ونقيد وفي خاطر صدام نتحدى الأرصاد والكلمات نقولها لو نتمرمد من يلحق صدام نحلف لك مزاد قايضني صدام راه علينا صد ولاد والاحزان فيها وتشرات. هذه امه خاسره ما تتوحد ما دامت اليهود تحكم في البلاد في المحكمه كسبع ما خافش حد. القضاه تتفاهموا عنه الاوقات والتكريتي صيفتوا مثل الاسد جاوبهم من الكلاب كي جاوا هداد ما شاء الله اسمعكم جاوبهم من الكلاب كي جاوا هداد. والثالث ماهوش خايف زاد حرد الرد السريع في البندر عواد للصدام حقوق حطوها تبرد وكي جات المحاكمه دخلت الحقاد. قولوا لي ويناه من يقدر يصمد قوم واحد وين عن طرب بن شداد كل السنيين تنكروا محمد وبعض الشيعه مجدم في الموساد. يا عقلاء فكروا في المشهد وصبحت عيد تعود تبكى الاولاد والبلدان جيوشها جمله تسهد هيكون بسكاتهم دون اتحاد. وين الوحده خموا في الصور تهدون الوحده ما صيبوش النجاد. الدول متحالفه قوه ترعد وانتم في بلدانكم قلب تنكاد. هذه الكلمه نقول فيها متاكد تموت خياركم ما عنده زاد لكل المسلمين ذو البصمه تبعد والعرب في راهم مقفول وحال. كي نتفكر خاوتي دمي يجمد الشرفه لو كانت تسكن فينا الحال احسن من اللي شاف ذا الشوفه ولدته خايف عن مكانته ما فيه زداد. جزائرنا شعبها جمله يتعد شجيع وماهوش قبل الاستبداد
ويعبر عن حالته بدر بالجد. مليون ونص طه كل فساد، والمستعمر كان سيد ويهدد للشعب العظيم ما هدد مهد، ما يقبل لا ذل ولا يستعبد، يصمدون امام نقد ولا سياد. والقذافي رحمه الله، والقذافي نكس العلم مسمد، واجعل ثلاث ايام داروا حداد. خوتنا في ليبيا ما عملوا بد، من العاقد مشاو لطريق الرشاد. يا من جيت تسالني شوف المقصد وراجع في التاريخ ما عملوا لا جداد. قادسيه كان غازيها سعد، ومن ثبت اسلامهم بعد الجهاد، لكن ما سطوش والجروح ملمد، وهذه الفرصه جاتهم بالعيد عناد. الدوري موجود يقسم ويندد لكل المسلمين اللي هم بالتفنات، قال ندافع عن وطن ما نتردد، مهما كانوا طائفه مثل الجراد. دم الخنازير في الارض مكبد، ونبيد من جاءنا دي استفاد. اما نوري المالكي من بكري ضد، والجعفر ينقطعه هو وفراد. خوف من الله من غير لحد، واش قدمت نصيب في يوم الميعاد؟ كتابي وملائكه عني تشهد، وصفيت حسابات بلغت المراد. واللي خير راه في المولى يعبد ويستنكر ويليق له جرح التكمال. الاجل محدود من يوم المولد وحكمه ربي، نافذه باسم الجواد. من صلى عن سيدنا طه لمجد بيض وجهه يوم جمعه اسود، ربي بيض وجوهنا. قصيده ثانيه اللي نحفظها باللي بكاع كاع شعراء، وكان نخلي ما والو ما كانش نقولوا يا بالله بقعد كما نقولوا يا بالله بقعد قصيد تبري الأضرار. هذا الشعر هز عنا بفكاره، هذا الشعر كي الطيرة على الأوكار ما تمنعش الصيدة من تكسره. يريشها في السماء ماضي الأظفار، تسمع ذاك الريش طير قباره. فارس بدوي عارفينه في المشوار، هذا الشعر يا صاحبي جات أخباره. يا عادل يا صاحبي شعلت النار، خليت الجمرات فيها يحمارو. راح الشعر نتاعكم فيه العقار، واحد الواحد عاد سامح في دارو شنو فيه يويل. هاي جبت عليها ابيات هنا في الاقوار، نقابل في خويا مريض هنايا في السبيطار عنده كونترول، كتبتهم هذو وريح ان شاء الله. ان شاء الله لاباس، الحمد لله. الحمد لله، يمشي وبادي الحمد لله رب العالمين. على خاطر حنايا برا راك عارف لا الريزو ما كانش، الكونيكسيون ما كانش، قعدت هنا نتفرج في الفيسبوك نلقى ديك الحيه، وراك شفتها كيفاش تصير. المقطع الاول نقول له فيه: يا حره قلبي مكوي بالجمره، ماني طايق للصبر والقلب حزين، وين احبابك وينهم ناس النصره، وين اللي قالوا احنا يا مسلمين. قبال العينين راكي محقوره، وعزه قال يا اللبا فلسطين، اولادك شجعان ما خافوا ثوره، وقبال الاديان ديما مجمولين. سلاحك تكبير ورصاصك حجره، وبطن الله يا خوت راكم منصورين، من همك كيفاه قولي لي نبره، ورانا موت قبالكم الله حيين. حتى الانتقام ولا مضرة، انتقام تاع اليهود إيه. حتى الانتقام ولا مضرة، ورجعوا للصبيان هذا المجرمين، هذا ضعف كبير في قوم الكفرة، ومن بكري في حربهم ضم مكارين، المؤمن ما يخافكم مهما يسرى، وما يقتل الأطفال مثل الصهيونين. تو يا قلبي وين العرب عادوا عرة، وتفرقوا وعلاه ما هم إيه، تفرقوا وعلاه ما هم متحدين. بوعبيدة يقول لي واش صرا من الجزائر، حاس حالي ما هو زين. بتا هاتي كي المضروب بشفرة، وقلطة في صدري ودمعة العينين، بها تفيد دموعنا وإحنا برا، ريح الفرقة هزنا والحكم الشين، الفرقة هي السبة في الحقرة، وقبل الأديار أنا مدلولين. تلوك تبيا تاريخ ما تجحد هدرة، على قزة وأولادها باتوا حيين، رجالة قاموا حدهم بالثورة، ناداو ناداو وين الملايين، ناداو على ناسهم راجل ومرأة وما بالو ولاو منهم مخذولين. هذا المقطع لو ما زدت فيه والو. اكتب لي ابيات بعث قريت العشبون على اسم الرد عليه، لازم عرضيت عليه. تقول نقول: يا عيسى دمرتني قلبي صدع، وحسيتك في كل مفصل قارس نار، انت فحل فحول ماكش تتعدى، وجدودك كلام مكدود صواب. اهل القمنة وشنا واهل النجدة، المستعمر خرجوا وروح قاب، نهضوا ضد فرنسا هزموا الاعداء، وحرقوهم وقداهم مثل الشقاب. بن شهره ورفات وصيد الوهده، ومسلم للحاج عيسى قد بغضاب، وابن الهادي حين جاكم عن مبدا، مواقفك مراسخه في وسط كتاب، عن هذا الرجال قلت الروح فدا، وسبقني ليها البطل الثواب. جاكم قايد حب قلبه ذي البلده، وانا قلبي حاسه عن مجمر طاب، حبي للاغوار ولو نتحدى، من يزم نشد ويقداها بهاب، عندنا لقوات اجمل من ورده، وحتى ناس مقصد واحد وخاب. وخصايلهم كاع صدق وموده، التالي تلقاه بجوار المحراب، ورجال البارود تحضر في الشده، واذا جاهم ضيف كانوا ليه قراب. واللي قال خلاف ظالم ذو القده، وناكر للجميل من طبعه نصاب. خيرك سابق عارفك يا بلسدا، راجل فاضل ما دير لا الحساب، وهاو دينك على كتافي لا شحده، وقلت رد عليك ما قالك الاسباب. نتوكل ونضيف من اول سجده،
نزل وهبك يا العلي استجاب، اشرح صدري ونقولها باش نبدا واحلو العقده من لساني يا وهاب. عييت مفتش وين تسلك ذي الحداب، سيدي ربي فكني من اللي تصعاب. المرسول اللي بعثته جوه ذا لبيت اللي عاد بحسن خطاب، يكلم فيا صاحبي وحده وحده وكل اخر عطيه حقه ما يتعب. من يعرف حقيقتك لابد ينده وتكبر في عينيه يفتيه التجلاب. وعليكم قال شنو في دغدا تحيه الخاصه تشمل الاصحاب، لازم يا حبيش انا نتودى وسلامي نهديه لك من برج اصحاب. ومدير كم ذاك الصحاب عمل نبدا هي صبر والرعود على العقاب، والله متولد قدامي سودا وتهاطر لك المطر من الاشعاب. وادي هايرم جاي قشقش لا سنده وتراكم ولا يهجم على العلاب، بلو ما يسيحك ما قلبك فده وكتضاي كل شي باب النواب. بحر طامي جال مواش وهدا وصوته يدوي جاي يتقلب تقلاب. ربع متر ودبينا لبايع دا والسفينه هزها باللي ركاب. والركاب اليوم حكمتهم سهده وتلاشت عقولهم عابه الراب. من يقاوم ذاك هو ابو زنداوي يبقى صامد دائما وقفه بالباب. تروح نشوف والله لحظه اخرى معليش المهم التالي اسمع المهم التالي ساهموا عادي راك انت التالي درك زين واحد اخر يا سيدي انا ماهيش قضيه الزياده يا راني ندور قيه هنا في الساحه برك ما معليش ما يهمش احنا نزيد نشوف واحد اخر والله العلي العظيم حافظ احفظ ولكن والله رجعش معليش معليش يا شعراء قبيل حتى بالاقل قبيله في حدثني الوطنيات والوطنيات انا يعني كاين عضو في الوطنيات تبقى الشبيه نقطعها ايه اللي كاينه وش نقول؟ نقول اللي وطني ما يعيشش يذلل وعلى الوطن يكون في الساحه مغوار. الجزائر ماهيش لعبه يا راجل وقدوتنا هما الشهداء الابرار بمليون ونص ضحينا كامل ونهضنا جميع ضد الاستعمار. في 54 رفعنا المشعل وفي الفتح نوفمبر قامت الاحرار. جبهه التحرير حبت تستقل جزائرنا ما تعوش للفجار. هذا واجب قدمته الاول ثاني واجب ما تحملناش العار. ثار الشعب وقلب العزمه نوصل وتعهدنا ضد العدو مهما جار. وحدنا جيوشنا ما نحمل ذل شتتنا عدياننا هانت الاعمار. خذنا معركات في الصحراء والتل شردناهم باقي اليوم اثار. وكتبنا تاريخ بالدم مسجل في مارس 19 الانتصار وفي 5 جويلية ذا الخبر وصل عيد الاستقلال جابوه الشطار. يا نوفمبر قيمتك لو كان الطل يومك نحييه لو ندخل للنار. واقف صامد من يديا مكبل ورفرف يا علام زيد صعب انوار رفرف يا علام.